كل يوم بتسمع عن ناس شغاله فريلانسر بروجرامر او ان هو بيشتغل من البيت مش مقيد بساعات عمل، شغال بقى ويب ديفلوبر او موبايل ديفلوبر او ديسكتوب ايا كان، شغال في اي مجال بس هو شغال في البرمجه بيشتغل فريلانسر. طيب بيعملوا ده ازاي؟ خليني اقول. بس الاول انا محمد وحشي دي جي سكريبتد، بنعلمك تبدا في البرمجه باكتر من 10 سنين خبره. بص يا سيدي، اول خطوه اتعلم لغه برمجه كويس جدا، خليك بيرفكت فيها. مهم قوي ان انت ما تخشش في لغات كتير وتشتت نفسك، 5 لغات تتعلمهم نص نص، لا اتعلم لغه واحده خليك كويس جدا فيها 100% على قد ما تقدر. تاني حاجه اختار مجال، فرونت اند، باك اند، موبايل ديفلوبر، ديسكتوب ديفلوبر، ايا كان، ما تخليش حد يلخبطك. ثالث خطوه اعمل مشروعين 3 يكون مشاريع بسيطه جدا بس متقفلين صح وشكلهم حلو جدا للعين، بحيث ان انت تخطف العملاء من اول ما يشوفوه. بعدها نزلهم على جيت هاب او اعمل بورتفوليو كويس ليك، او ارفعهم مثلا على فيرسال او نتلفاي بحيث ان هم يكونوا متاحين لايف، والعميل لما يحب يشوف شغلك يقدر ان هو انتراكت معاه ويشوف كمان ان هو شغال مظبوط من غير باجز. رابع خطوه اعمل حساب على freelancer.com او upwork.com، من اشهر المنصات بتاعه العمل الحر، او ممكن تشوف منصه مستقل، دي منصه عربيه محترمه جدا. بس قبل ما تقدم في حاجه مهمه، راجع وصف المشاريع، شوف العملاء بيقدموا ايه وهتقدر تفيدهم ولا لا، لان خلي بالك دي سمعتك والمفروض ان انت تكون صادق معاهم. اكتب اول عرض ليك كانك بتساعد العميل، مش ان انت عاوز تشتغل وتاخد فلوس وخلاص. اخر حاجه هقولها، ما تستناش الكمال، ابدا ببساطه واحده واحده وخلي شغلك كل شويه يكون احسن. ولو عاوز تشوف فيديوهات اكتر من دي تابعني او احفظ الفيديو ده علشان ما ترجعش بعد كده وتقول